اخواني اخواتي متابعيني الاعزاء، اسعد الله اوقاتكم من الجولان السوري المحتل. شوفوا لي جمال الطبيعة ما أحلاها. يلي بتسافروا على تركيا وعلى أنطاليا وعلى بلاد برا، شوفوا فلسطين، شوفوا جمال فلسطين. نبعات عنا، أنهر عنا، غابات عنا، وديان عنا، بحار عنا. سبحان الله، سبحان الخالق. طبعا يا جماعة الخير، احنا جينا اليوم هون، هاي نبعة المي سخنة، شايفين البخار، المي سخنة هون، المي عم تغلي غلي. واخواني واخواتي من الجولان السوري المحتل، اسعد الله اوقاتكم بكل حب وعطاء. شوفوا يا اخوان، شوفوا، شوفوا هالمناظر يا اخوان. اخواني رجاء خاص، اللي مش متابعني على الصفحة رجاء خاص يتابعني على صفحتي على التيك توك، وتابعني على قناتي طششني مع معتز، والاشتراك بالقناة يا اخواني. ودمتم بسعادة وسلام. أترككم مع هذه المناظر الطبيعية. إلى هنا أخواتي وأخواتي ننهي معكم هذا الفيديو القصير، أتمنى ينول إعجابكم، وما تنسونا أخواني من اللايك والاشتراك بالقناة. شكرا جزيلا لكم ونهاركم سعيد.